البيت نور. لا ضلمة وعفش، ده انا اول ما دخلت قلبي اتقبض. خلاص نغير. نغيره ليه؟ احنا نغير العفش، نغير الدهان، نجدد يعني. شوف يا فتحي، عقلك يقول لك ان البيه قال لك اتجوزني وان انا مكسوره وبقول ايوه ونعم وما صدقت، تبقى غلطان. انا خلاص ما عادش في حاجه تهمني. يا باشا مين قال كده؟ طب اقسم بالله انا لو اعرف ان حياتي هتحلو بالشكل ده، ده انا كنت قمت رقصت 10000. طب ما ترقص، هو حد حيشك؟ عارف يا فتحي، والله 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 الدنيا دي هتضحك لنا لو احنا عاوزين، بس بشرط. بشرط؟ تشني في عينك وتحبني كيف ما احبك. هو في حد في الدنيا دي بيحبك قد ما انا بحبك يا بت؟ وشمس يا دي السيره الطين، ما احنا كنا ماشيين كويس. لا ما انا لازم اعرف اخرتها ايه وانت ناوي على ايه. البيت ده بيتي. طبعا بيتك، اتحكم فيه زي ما انا عاوزه، زي ما انت عايزه، وما فيش ست هنه غيري ولا حس هيعلى على حسي. سكت حسك من الدنيا يا بعيده. انا تجيب حبيبتي يا واطي، انا تجيب حبيبتي دي اخرتها في الزريبه، تلم من تحت البهايم وتنطف تحتها. يا مري ما كنتش اعرف انك متكاده قوي منك ده يا شمس. بس منك يا خطيه. انت اتجننتي؟ ايه اللي انت بتعمليه ده؟ اعمل ايه؟ ده انا حطم رقبتها يا رقبتها. سيبني انا هترك تحت رجلي. سيبني انا هتتجوز عليا يا فتحي، انا هتتجوز عليا وانت مع بيتك معايا. بيتك؟ بيتك ده بيت جوزي راجلي. البيت ده بيتك ولا مش بيتك يا فتحي؟ بيتي طبعا، وانا هنا ست البيت. لو ما عرفش هياكلها، يا هتقف في زوره وتموته، يا هيتفها ويدوس عليها برجله. انما انا شمس بنت الاصول، بنت عبد الحكيم، نفسه يعك وماله. خليه يلف حواليكي زي الدبور اللي بيلف على خراب عشه. بس البيت ده بيتي انا، بيت شمس، واللي هيقعد هنا هيقعد زي ما انا عايزه. فاهمه حاجه؟ اما انت، انا مش هقول لك عملت كده ليه، ولا هقول لك طلقها، خليها. عارف ليه؟ عشان الواطي ما يعرفش الفرق بين بنات الشوارع وبنات الأصول إلا لما يجرب. جرب يا فتحي، جرب. بنت الأصول تشيل جوزها في عينيها، مش تقعد تبكت وتزل وتحسس إنه قليل كل ما تشوفه. أنا هخلي فتحي ده كبير قوي قوي قوي، أنا اللي هخلي البلد كلها تعمل لك ألف حساب. حد غيرنا وعمل عملتك دي كان دفنك تحت رجليك، ولا حد سأل فيك ولا ليك دي، وانت عارف. وانت لولا ان انت ام عبد الحكيم ولد اخوي، كان زماني دلوك رميكي في الرشاح، وبكرة الصبح جتت بتقعيم على وش المية والكلاب بتنهش فيها. من غير فضايح ولا كلام كتير، طلقها طلقها. انت طالق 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 بالتلاته. وهاكي تكوني فاكره انك هتكسري اختي شمس بجوازك من فتحي، ولا فتحي هياخدك ويطلعك لفوق، تبقي غلطانه وهبله وعبيطه مش فاهمه اي حاجه في الدنيا دي. اللي زيك لما يتجوز والد عبد الحكيم يفضل طول عمره يحمد ربنا بوس يد وش وظهر، ويزهد الجواز ويغمض عينه عن الرجاله. اسمعي، انت تلمي حالك ومحتالك وتطلعي برا البلد، ما اشوفش وشك مره تانيه هنا. برا برا. شمس امرك يا اخوي، اهو قدامك اهو، لو خلعت مداسك وضربتيه بيه اعملك ده، خدي حقك منه. ايه هو ده؟ انتوا فاكرين نفسكم مين؟
انتوا فاكريني عبد واشتريتوه من سوق العبيد ولا ايه؟ ايوه يا فتحي، عبد واشتريناك من سوق العبيد. دخلت بيت عبد حكيم وانت ولا حاجه، شالك فوق راسه وعاملك احسن ما بيعاملنا، جوازك بيته في الاخر طلعت وسخ من وساخ. مش قلت لك قبل كده تطلق شمس؟ طلقها بعد اذنك يا اخوي، حقك علي اني هتكلم. بعد اذنك يا حسن سيبوني معاه شويه. حاضر يا شمس. تعال يا حسن. لو واحدة غيري كانت عملت اللي اخواتها قالوا لها عليه، ولو واحدة غيري كانت خلت اخواتها يدفنوك حي، بس لا، انا بنت اصول. الاصول اللي انت ما تعرفش عنها حاجة ولا تعرف قيمتها. يا شمس بس ولا كلمة، انت تقعد وتسمع وبس. عارفة انك عايز تكبر وتحس انك بني ادم وعليه القيمة، عارفة انك حاسس انك اقل مننا، وان النقص اللي جواك ده يخليك تفرك وتاكل في نفسك. عايز تقول انا احسن من شمس واحسن من العيلة اللي انت منها واحد واحد. لسه ليك عين تتكلم بعد كل اللي عملته؟ خسارة. أنا كنت فاكراك هتقول لي معلش يا شمس. سامحيني يا ست الستات، حقك عليا. وأنا كنت هقول وماله عشان خاطر اللي في بطني. وهو أنا عملت إيه أنا يا شمس أكتر من اللي إخواتك عملوه؟ اتجوزت واحدة تانية؟ طب ما هم اتجوزوا تانية وتالتة. عارف أنت عملت إيه؟ أنت كسرتني. هقولها لك لتاني مرة، بس دي هتكون آخر مرة. أنت عايز تعيش معايا ولا لأ؟ بص يا فتحي، أنا جواز مش هتجوز تاني، وقلبي انت كسرته واتقفل خلاص، بس اللي جاي دي اهم من الدنيا كلها. ولو عقلك مش جايبك اديني بقول لك اهو، يمكن تفهم. انا كنت ممكن اقول لك طلقني، ما عايزاكش، ومروان ولا حسن كانوا هيخلوك تطلقني غصب عنك، بس فكرت في ولدك لما يكبر ويسأل عنك هقول له ايه؟ مروان ولا حسن اخواتي، وانا نني عينهم من جوا، كل واحد فيهم يشيلني على راسه ويفديني بروحه، لكن ولا حد فيهم هيحب ولدك زيك. فكر في كلامي، لو عايزنا نرجع يبقى نقعد ونحط خط ونمشي عليه وما نحطش عنه أبدا، ولو مش عايز يبقى أنت اللي اختار. ولما ولدك يطلع للدنيا ويسأل عنك وما يلاقيكش يبقى انت اللي هتتحمل الذنب كله. سامحيني يا شمس، انا غلطان. انا لا سامح ولا اكره، انا اللي جاي ده كسرني، وهو عندي اهم من اي حاجه في الدنيا. كل اللي بحلم بيه انه يطلع بين امه وابوه. فهمت يا فتحي؟